ما حد اجى من اهلك، صح؟ منو حضرتك؟ ريم، مديرة منظمة الغد المشرق لحقوق الإنسان. شفت ما حد اجى استلمك من أهلك، لذا أحتاج إنه آخذ منك بعض المعلومات حتى أقدر أساعدك في حال ما قدرت توصل لأهلك. بالأخص بعد الظروف الأخيرة اللي صارت بالبلد. قول أحمد. ريم، احنا كملنا كل المساجين اللي ما اجى احد استقبلهم، والعدد الكلي 4. العدد الكلي راح يصير 5. تمام، شكرا. مع ابراهيم حمزة الصالح. مع ابراهيم حمزة الصالح. تحب نوصلك المكان؟ لا شكرا، راح اخذ تاكسي للبيت. هذا الكارت بيه رقمي، اتصل بيش وقت ما تحتاجه بأي وقت، تمام؟ شايل فلوس؟ ايه شايل. طب بالسلامة. شكرا.